سيادنا واحد السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في بودكاست حتى هذا نظر. يمكن ال audio تيجيكم في شكل ناعم لان مراسلكم من الدوحه، لا لا. دمشق دمشق. من دمشق. اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الحلقة اليوم كنصوروها après ما مدريد ربحات الكاس الانتركونتينونتال، الرجوع للتسميه القديمة من يامات الرجاء والريال. الرياحي. مستودع. مستودع. مستودع، السلام على هيرو. القرقوري. كارلوس. mais كانت كاس الانتركونتينونتال اللي سماو الانتركونتينونتال لحقاش دابا ولاو دايرين المونديال اللي بيولي كيتنظم كل 4 سنين، donc قلبوا السميات. mais bon، مدريد contre باتشوكا 3-0، نتيجة هيلمانيه. mais اسبوع صراحة طلع طالع نازله السيميتو، ما بقينا كنفهموا والو. قلنا الفيديو اللي فات، قلنا التقلبات على التقلبات المناخية خاصني، c'est vrai، c'est vrai. راه بحال عايش في الصويره ولا في شي قند، ما البرد هذا. ما باكش، الصباح 2 درجات وفي العشي في وسط النهار 8. طلعت الكرموس هبط، شكون قالها لك؟ وما بين الشجار ديال الكبيرين البارسا والريال، عندك اتليتيكو اللي تسلق ترتيب 11 مباراة بدون خسارة، مستوى كبير. الفاريز لحد الآن يأتي من بعيد، غريزمان الرجوع إلى الحياة، ما بقاش بيمشي للأمريكان. أو يا زعما سيميدو، اش بان لك في السيميوني والعودة من بعيد؟ جنب الحيط جايين، جنب الحيط واخا سيميدو. واش غنبداو بسميتو بالاحداث ديال احداث الاسبوع، عاد نرجعوا لا ليغا وداك الشيء. 11 16 اش نبداو بال Ballon d'Or افريكا خاصني. انت كاع دخلنا في هذا الموضوع. اه، نبداو بال Ballon d'Or افريك، عاد البالون، عاد the best، عاد نجيو عاد نخرج مدريد وبارسا. خويا، ماشي انا نقول لك واحد بالون d'Or القضية ديال في افريكا خاصني. بالون d'Or. سيميدو راه تلقى الدعوه، راه دابا حيت في كازا ما يقدرش يمشي للمؤتمر، قسم المؤتمر، جاتو دعوه قضائيه. قضائيه. جاتو دعوه من محكمة الاستئناف النفقه. القضائية وقفت عندنا، mais واحد الرادار طريقه. شي نقدر، شوف، يقدر بنادم ما يحملنيش فاش نقول هاد، يقدر بنادم ما يحملنيش فاش نقول هاد الهضرة هادي، mais زعما انا بالمعايير ديالي الشخصيه، انا فهمتي، ما كنعتبرش، لا زعما نقول لك انا المعايير، mais ما كنعتبرش انه لقمان زعما شفرة هاد الجائزه، ما تنعتبرش انه شفرة، لانه حتى هو دار grande saison، c'est un des meilleurs ailiers gauches في العالم. انا كيجيني peut-être هو الثاني ولا الثالث مورا فيني صراحة من ناحية ال niveau، consistance، la performance في les grands matchs، في ال Serie A ديما الماتشات الكبار حاضر، في ال finale ليفركوزن شرشمهم، فهمتي؟ donc خونا كان حاضر، دا l'Europa League، oui، وحتى حكيمي كان تيستاهلها. donc بيناتهم هما، واش انا بحال la marge قليله. غير هو الصراحة انا المشكل اللي عندي c'est pas ça، c'est que انا بحال كيف ما قلت لك على مسالة رودري وفيني، يعني ال critère اللي غادي يخلي لوكمان يدي هذا العام كان خصو يخلي بونو يدي العام اللي فات. والله دابا هادشي اللي كاين دابا هاد دابا هذا هو ال problème. دابا هادي راه ما صدماتنيش انايا اكثر ما صدماتني ديال ذاك العام اللي باقية صدماني حد الساعه. اه، العام اللي فات كانت catastrophique الصوت، ما يمكنش. اما هذا العام هذا زعما كنت دا حكيمي مزيان، ومنين دا لقمان زعما راه on est pas surpris. راه خونا شفنا غير حتى اخر ماتش اللي مع contre مدريد، راه واعر خونا، واعر. دار grand match، واعر بزاف. وديما كوايري، وذاك ال finale اللي دار contre ليفركوزن اللي ما جاية ما خسراش، هو اللي اكد ليه، هو اللي عاونو بوستاه باش يطلع. وفي الصراع، واتلانتا راه في الصراع على ال Serie A وفي المراكز الطلائعيه في ال Champions League، زعما حتى ال début saison دايرو قتال، فهمتي؟ لا، المهم انا صراحة الله كنا كنتمناو حكيمي، parce que حكيمي دا saison بدا تيشرب هذاك ال poste ديال ال droite. دا saison très complète مع احسن joueur ال PSG. احسن joueur ال PSG هذا العام هذا اللي فات، و les JO راه كان incroyable، دار ماتشات كاملهم، ماتشات كانوا. المهم ما ديناش الميداليه الذهبيه، ولكن كان top. ولكن حتى لقمان حتى هو كويري، ولكن ديال ذاك العام خاص سميتو ما يمكنش. راه دابا هذا هو المشكل. انايا ولكن دابا عاوتاني راه ما تنساش، راه دابا هذا الشيء في التصويت، دابا داك التصويت en plus كي قلتي mais كي. ما كيقولوش لينا شكون اللي صوت، على من صوت. لا، كاينه، c'est ça، كاينه قلة الشفافية في بزاف د الحوايج. كاينه قلة الشفافية في les critères، في الشروط، وكاينه قلة الشفافية في التصويت. دابا كاع les grandes compétitions كيتسالي les grandes زعما الجوائز، Ballon d'Or، ال best، كيجي كيقول لك ها اللي كاين، ها التصويت، ها شكون يربح، ها شكون يصوت لكل واحد، وكيعطيوك ال pourcentage. عطيونا سيدي بينا نعرفوا. واش الصحافه، واش les capitaines. عطيني الصحافي وعطيني سميت الصحافي وعطيني اش من بلد هذا الصحافي ونعطيو في كل بلاد باش نعرفوا. لانه فهمتي، mais انا فهمتي بكل واقعية ما بين لقمان يستاهلها وحكيمي كان حتى هو يستاهلها. انا غير تنقول انه ال critère اللي ربح لقمان هذا العام كان خصو يربح بونو العام اللي فات. بونو العام اللي فات. يعني هنايا كاين، هنا كنشوفوا انه هاد la CAF كدير واحد les critères على حسب هواها. وماشي ما تستعجبش انه المغربي يحس براسو مستهدف من هاد les instances، من هاد الخبايا اللي واقعين في هاد الكاف، انه مستهدف ضد اللعابه ديالو، comme quoi راه حنا ما بغاوش يخليو لاعب مغربي يربح. يعني ما خصكش تستعجب انه حنا كمغاربه غادي نفكروا هكا اخي، parce que هادشي ما واضحش. ومعيق كاع من ناحية مثلا كتشوف رحيمي ما كانش في la liste ديال العشرة الاولين، ما يمكنش، ما يمكنش. ما شنو هاد ال critère؟ حتى خمسة الاولين ما يمكنش. الكعبي. الكعبي ما كاينش. ما كاينش، au moins واحد فيهم خصو يكون. وداروا les JO خياليين، و surtout رحيمي اللي دار Champions League خيالي العام اللي فات. بن صغير فينا في لائحة الشباب. ايه، في les jeunes اللي طالعين بزاف. ابراهيم دياز قلتو لا حكا راه ما جاي يلعب في المغرب حتى لشهر 3. وراه انت بدات ال saison لاعب قبل، انت كاع بدات ال saison المنتخبات، زعما ما فهمتش. المهم على اي، بزاف د الحوايج ما واضحينش. داكشي علاش داك التنظيم راه الناس ما باقيش برزطونا في هذيك، داكشي اللي محمد السادس. على خويا وحق الله صاحبي. هذاك برزطونا في داكشي محمد السادس. axe كبير في مراكش كيبرزطونا فيه. كيديو كيسدوها ال festival هذا، صافي عطيناكم نظمتو، ديروا لنا شي كويره تماك. ولا غادي نهزو كورتنا. ولا غنهزو كورتنا، ما باقي يجي شي واحد عند مراكش هادي. السلام عليكم، لا فيفا لا كاف لا حتى لعبه. راه سير البينين، سير اخا تقلبي فين تلعبي، سير اخا السيراليون. هذوك حتى هما كنجيبو حنا كلشي، ولات هاد l'Afrique تجي عندنا وحنا ما يعطينا والو. شوف، حنا خويا ما تنطلبوش شي traitement، حنا كنطلبوا الشفافيه. الشفافيه. عطينا الشفافيه، خلي les capitaines المنتخبات يصوتوا، خلي الصحفيين، عطينا la liste، ورينا اش كاين باش حنا نكونوا. صافي، باش نعرفوا راه التصويت التصويت، راه ال Ballon d'Or عطاو التصويت، عطاو التصويت. انا راه المغربي the best راه عطاو التصويت، عطاو التصويت. حنا مغاربه، عطيونا خويا التصويت. المهم ما عرفتش واش كاين، واش الدراري يقولوا لنا واش كاين شي حاجة فين نشوفوا. تروفيش. هذا كاين تروفيش كاين. المهم بنادم راه ما عاجبوش هادشي. هذيك النهار كيصيفطوا تيقول لنا في la page ما باقيش ينظموا عندنا حنا هادشي. والله العظيم. بحال انا اللي جايبهم. الله يهديكم الدراري، راه حنا بحالنا بحالكم. الرئيس الكاف تنسات عليا السمية ديالو. موتسيبي. موتسيبي. موتسيبي جالس. واخا موتسيبي. ضرب هذاك الدجاج وضرب المجهول، هز هذاك دوك القياطن ديالك وزيد في حالاتك، ما باقي تعاود العام الجاي. دابا راه المشكله خاص سيميدو نمشيو شوية بعيد. دابا هذا العام اذا مشى محمد صلاح بهذا ال niveau، السلام عليكم، hors de question، parce que الحفل ال Ballon d'Or، الحفل ديال ال Ballon d'Or africain غيكون قبل من كاس افريقيا، donc نسى 2025، نسى. يعني لاعب مغربي الا بغى يدي كاس البيتي الكره الذهبيه، mais عاد 2026 في الاخر ديالها، و اشنو غيكون فيها؟ كاس افريقيا وكاس العالم. ولكن صلاح الا مشى بهذا ال niveau، خصك تشوف تا باريس سان جيرمان اش غادي دير مع حكيمي. Tu sais jamais، ابراهيم دياز يقدر يبدا يلعب اساسي في ال deuxième partie. المهم الله اعلم، ما عرفتش هو القضيه. انا في قلت لك الا مشى بهذا الا مشى الا بقى هكا، حيت هكا راه غادي مزيان. وصلاح براسو صاحبي ما يكونش في ال top 10 صاحبي. ولكن العام اللي فات المهم. واخا كان هذاك راه ال niveau تاعو حسن بزاف من هذاك. واش انا ما رديتش بال داك كيراسي ياك ديال دورتموند؟ مالو؟ شنو هذا؟ اش كيدير تما هو؟ لا لا، كيدير سيميدو، كيدير. ال saison ما تفرجتش فيه. واش كان هو شتوتغارت، كان هو الهداف تاع البوندسليغا. هداف البوندسليغا هو؟ اه، كان هو الهداف البوندسليغا. البارسا، شفتو داك الماتش؟ هذاك ماتش البارسا كان نواقص. باخو باخو لعب لهم تماك. لا لا، كيماركي ودار ال saison زوين، دار ال saison زوين العام اللي فات. mais bon. المهم hard luck، hard luck. المهم الدراري مشاو ضربوا المشوي وضربوا الدجاج المبغمر تما في قاعة الوزراء وقاعة الأمراء في Palais des Congrès. وندوزو خاص سميتو the best، فينيسيوس جونيور الذي حقق واه يا خويا. اول the best ليه مسكين، بحال عرفتي يجيب مسخسخ وسخف يلاه في الطيارة وعطية. ما مشاش داك ال costume، خساره، فهمتي؟ ما اين مشاش داك costume ال costume. هذا؟ اللي تقدر ال Ballon d'Or هو اللي جا لابسو ال best. لا لا، هذاك ال costume اللي جا لابس البارح راه هي ديال باش جاو تاع مدريد، هذاك ما باش جاو في عرفت. الطياره، هو ديك عرفتي ديك la marque اللي شاداهم في ديك la marque italienne، ديك غينيو، المهم ما عرفتش ديك السميه، واحد la marque italienne عندهم هذوك تيلبسوا دوك اللعيبات فيهم قهوي باش كيمشيو كيسافروا. الا بديتي بان الصباط غيبان لك ديال ديك la marque. دابا راه باش جاو من الطيارة يلاه ترينا وقالوا ليه لبس هذاك ال costume نيت طلع. صافي. mais اش بان لك اخا سيميدو؟ يستاهل ياك؟ يستاهل the best؟ Surtout كان واحد في التصويت كان واحد فيش نقاش. كان واحد الفرق كبير ما بين شكون هما اللي صوتوا؟ في les capitaines. les capitaines. les capitaines اللي كان الفرق كبير. كان فرق كبير. خاصك باش تعرف تدوبل. كان 600 300 وشي حاجه، باش تعرف انه الدراري mais المدربين عطاو بفارق شوية شوية لرودري رودري والصحفيين تا هما عطاو بفارق شوية لرودري والجماهير عطاو لفينيسيوس. ils ont donc من داك ال calcul تيجيو فينيسيوس هو pourcentage هما. مستحقه مستحقه اخي. فينيسيوس دار saison قاتله العام اللي فات. peut-être الكوبا امريكا ما كانتش مزيانه، mais عاوتاني هو ما كانش لاعب في الماتش الاخراني، donc كان مشى بالكارطون، و ما يمكنلكش تحكم على لاعب في une compétition ديال quatre هذا، و surtout هو اصلا الماتش الاخراني ما لعبوش، فهمتي؟ كان هذاك كان suspendu. السيد دار saison قتاله وكاع les grands matchs مدريد حاضر، خونا تيماركي des buts exceptionnels فوقيتات exceptionnelles. نيت اليوم راه contre في ال finale الانتر كونتينونتال، ما حط الاضواء تشع اكثر. فينيسيوس كيظهر لعاب كيبان في كيخرج الوقيته. ديك non كتحس به سابق الوقت، عرفتي دوك دابا. il est là، الميزات. ما كيحشمش. الميزات كيحشمش. ديال les Ballons d'Or وديال اللعابه اللي تيكونوا خياليين، ماشي بحال المهم ميسي، كريستيانو، كان عندهم هاد الميزات هادو، هم انهم كانوا تيلعبوا واحد الكره اللي سابقه الوقت ديالها، يعني كيلعبوا كانوا هما ديك الساعة في 2012 كانوا تيلعبوا واحد الكره ديال 2019 ولا 2020 ولا، يعني بنادم ما يقدر يتادابتا مع داك الشيء ولا يقدر يوقفهم ولا يقدر يزيرو شوية حتى دوز اعوام واعوام باش صافي c'est trop tard. هو دابا فينيسيوس شوية كيلعب هذاك ال style ديال دوك المفاجات اللي كيدير في ال terrain، فاش تكون ناعسه ماضي تيخرج لك شي حاجة ما كترد البال، ما كتكونش هادوك سابقين الوقت ديالهم. يعني من هنا واحد 3 سنين، 4 سنين وكذا، عاد يقدر بنادم يبدا دوك les réflexes باش يبدا يوقف ليه هذا الشيء هذا. mais ça reste وصراحة حتى ديك التشكيلة اللي عطاو ال 11 ديال الفيفا correcte. غير correcte. المهم جاوني انايا استافدوا من الاخطاء دابا مع داك الشيء ديال ال Ballon d'Or، واستافدوا شوية من الاخطاء وسمعوا الاصداء ديال هذا وشنو قالوا هادو كذا. Ballon d'Or ما داروش التشكيله ال Ballon d'Or. لا لا، ما داروش التشكيله، عطاو غير عطاو غير احسن حارس وكذا. ولكن اخي احسن حارس هي اللي باقي ما بغيتش تفهم لي انا، ما فهمتش. علاش اخي؟ ايميليانو، اش كيدير ايميليانو؟ واه شير دابا كورتوا تضرب، شكون اخر كان؟ كورتوا كان مضروب. سميتو ديال ال remplaçant كورتوا سميتو quand même صعيبة صعيبة صعيبه. صعيبة راه دابا. وما لعبش من ال finale اصاحبي. هو العام كامل اصاحبي، c'est l'année calendaire اصاحبي، خاصك تمشي على l'année calendaire، l'année calendaire. خونا ايميليانو. على هما كيعطوا l'année calendaire ولا تيعطوا ال saison؟ Calendaire، calendaire، calendaire. 2024. 2024. حتى لدابا. ولكن كورتوا كان مضروب. ولكن راه دابا احسن les matchs ديال les gardiens في العالم. واخا هكاك، واخا هكاك، حتى مارتينيز دار des gros matchs في الكوبا امريكا ولعب زوين مع استون فيلا، وهو مؤخرا دار واحد التصدي خيال علمي contre نوتينغهام فورست، حبسها على الخط. واخا هكاك ماشي شي حاجة زعما ما كتجيش انا زعما choc ولا ماشي choc اصاحبي، عادي. كون كان كورتوا لعب ال saison كاملة نقول لك كورتوا خصو يتعاد، ما فيهاش نقاش. فاش يكون كورتوا لعب ال saison كاملة خونا ما تيتعادش. واخا واخا the best هادو تا هما راه معروف عليهم. المهم بزاف الناس هاد العام شوية اتفقوا معاهم، mais قبل راه مثلا فاش كانوا عطاوها لميسي alors que بنزيما دار ذاك العام خيالي وما عطاوهاش ليه في الاخر donc. عاوتاني هذوك حيت الفيفا. فيفا وكان كاس العالم. دابا راه نيت في الترتيب، دابا نيت فاش كتجي كتشوف هذاك الترتيب مازال ميسي في الذاكرة ديال اللي حنا كنهضروا على les capitaines. مازال في الذاكرة ديال les capitaines راه ميسي مازال خصو يكون top 6. هو السادس. حقاش دار كوبا امريكا. هو التاسع. ميسي ويامال حسن من توني كروس par rapport la saison. OK، ما هكاك اللعابه كيشوف. Oui، c'est vrai، اللعابه oui هما اللي صوتوا عليهم. واخا اخي سيميدو، اسبوع مليء بجوائز الفضل، حنا ما عطاونا والو خاصني لاحسن بودكاست، لاحسن حق الله صح. لا احسن دوري، لا احسن معلق، احسن ميكرو، شي لعبه. mais ندوزو اخي سيميدو، ندوزو ما وقع نهاية الأسبوع الماضي، مدريد وبرشلونة، التقلبات الجوية، رايو فايكانو، ماتشات راك عارف هذوك الماتشات، هذاك الماتش ديال 2 النهار يردوه بالليل، ما هو كان خصو يكون مع 2 النهار، وفالفيردي سخفان وكورتوا تماركا عليه البيت باقي ما طلعوش، وانشيلوتي كيقول فينيسيوس فاموس شداو سير، ومبابي مضروب، وبارسا اللي خسرات، ياك خسرات مع ليغانيس. Oui. بارسا اللي خسرات مع ليغانيس، الفريق العنيد اللي contre لعبوا contre مدريد بحال هما، ولكن كان ماتش مزكرم، كان داك الفرق اللي كيعرفوا يدافعوا. اش بالك خاص سيميدو في هذا التقلب؟ هو اتلتيكو مدريد وما ادراك ما اتلتيكو مدريد، خاص سيميدو، العودة من بعيد. لا لا خويا، اش نقول لك، مدريد بعدا 3-3، ياك 3-3؟ 3-3. ماشي 2-2. مدريد عندها مشاكل دفاعية كبيره، اتضح بانه صراحة لاتاريو ديغير طاح ليه ال niveau هذا العام. زعما؟ Oui، جات طاح ليه ال niveau هذا العام. اخي ما بقاش بالعكس، انا كيجيني ما عرفتش، جاني بالعكس. لا، comparé العام اللي فات يعني في نظري جاني ضعيف، surtout انه فاش كتجي كتشوف دائما انه ال niveau تاعو lié بزاف لهذاك اللي حداه، لدرجة انه كاع فاش كان تيلعب هذاك اسينسيو كان تيبان اسينسيو هو اللي قائد للور، ما عرفتش علاش. كيلعب في اليمين. اخويا ما عرفتش، كيجيني انا l'effet ديالو كيجيني ضعيف روديغير، والصراحة حتى هاد les buts اللي دخلوا على مدريد ما عرفتش، كيجيني كون كان في شي niveau قاتل كون حاول يجبد شي حوايج منهم. ما علينا، مدريد مستوى ما فاسكيز. دفاعيا. فاسكيز، اي فاسكيز ما يمكنش. يا ما كاينش ما يتاناليزا، زعما كاين مدريد عندها نقاط الضعف اللي ال coach ما عرفش يصححهم، حيت ما عندوش البشر، حيت هو ما عندوش، ما بغاش يختبر دراري من الاكاديميه. ها هو قاعد les mêmes problèmes كيبانوا كل ساعه، مرة كتصدق لك، مرة ما كتصدقش لك. نقط ضعف تيتاتاكا، وفاسكيز ضعيف، كيهجموا عليه من ديك البلاصه. بزاف ضعيف بزاف. خاص دابا انت خاص ميدو الي في الباندا تمشي تقدر تحمق فاسكيز. Bien sûr. تقدر تحمقو. بطبيعة الحال، واخا droite ثقيل. gauche، ouais تقدر تحمق. تحمق، double contact طا بحال السيباري طا طا مشى فاسكيز. Honnêtement طاح ليه ال niveau بزاف في ال défense parce que المشكل انا كيقهرني انه كيطلع ما تيبغيش يرجع للور des fois، فهمتي، بحال هو ailier ولا شي حاجه. لا ولف، زعما راه كاين فالفيردي، هو دابا تيقول ما كاين فالفيردي. واش هو ولف هذا ال plan؟ ما عرفتش. مدريد ضيعات واحد 3 points حامضين بزاف parce que تا الرايو niveau défensivement كان بزاف ميتكال. ومن غير هذا الشيء c'est que honnêtement مشاكل في الدفاع ومشاكل في الهجوم كيجيوني، parce que الريال مازال ما قاداش انها تحكم واحد الماتش وتكري les occasions بواحد الطريقات مختلفين وتنوع، كانت مكرفصه باش تكري les occasions. هذاك اللي بيكري لك les occasions وهذاك اللي بيعطيك هادشي اللي كتقول دابا راه هو سيبايوس. راه تنقولوها ونعاودوها، راه الوحيد في الريال دابا حاليا. راه الريال بسيبايوس ماشي هي الريال بلا سيبايوس، واخا يكون مبابي، واخا يكون فيني، بيلينغهام، كلهم، راه خص الريال ضابط الايقاع، هذاك اللي كيهبط وكيطلع ال tempo وقت ما بغا وكيخرج الكره من وسط ثلاثه، من وسط جوج، وما كاين عنده ما عندوش مشكل يشدها في 18 متر، يشدها حدا gardien، يشدها فين اي نقطة شدها ما كيضيعهاش وكيريكوبيري la balle. وشنو باقي بغيتي من غير هادشي هذا؟ راه سيبايوس هادشي اللي كيدير هاد العام راه ما يمكنش. انت مدخل مودريتش تما كاع كبير اصاحبي في العمر، وعرفتي الرايو فايكانو غيبريسيوك عندك، وعرفتيهم كيبريسيو داك السينيو، عرفتيهم كيجريو تماك وبيشدوا لك ال milieu، دخلتي مودريتش اللي مسكين يلا oui زوين مودريتش، ولكن ماشي ديال هاد الماتش. خصك تدخل des jeunes، دخل شي واحد باقي صغير اللي بيجري بيتقاتل معاهم تماك. دخل مودريتش 70 سخف، فالفيردي حتى هو دابا 70 سخف، عياو، وتيخليهم عرفتي تيبان لهم، تيبان ليه الاحمر، وصلوا للاحمر وتيخليه اللعاب والو، بيزيد حتى الدقة 80 عاد كيبدل. Mais اخي هذا المدرب هذا انشيلوتي، oui راه رجل الالقاب وكذا، ودا دابا 15 لقب مع الريال داك الشيء. ولكن السر هو الاصابات. ثلاثة يجيو les blessures عاد كيبدا يدير la rotation، راسو قاصح وحكار خاص يميد، والله الا حكار. لا لا، حكار. حكار خاص يميد. هذاك الشيء عنده داك الشيء ب les grades، ما كاينش ال performance، ما كاينش compétence، ما كيامنش ب les compétences. صعيب، ما يمكنش تكون ما تامنش بال compétences وتكون تدرب الريال، mais هذاك الشيء عنده والو. كي قلنا ديك المره، والو. كاين فيني غيتحفظ رودريغو، ما كاينش فيني غيلعب رودريغو، ما كاينش فيني رودريغو عاد غيلعب براهيم دياز، ما كاينش فيني رودريغو براهيم دياز عاد غيلعب اردا غولر، وغادي هكاك ونازل عاد اندريك، عاد هذا في ال milieu حتى هو كان مودريتش جود كذا، ما يلعبش سيبايوس حتى يتضرب شي واحد فيهم عادي يلعب سيبايوس. في ال défense تشواميني كاين وروديغر، ما يلعبش داك اسونسيو، ولا تضرب شي واحد فيهم عاد غيلعب. الا ما كانش فاسكيز عادي يقدر. هادشي واحد ما فهمتش، ما عرفتش شنو فاش كيفكر ولا شنو كره تيتفرج فيها، mais انا كيجي حكا. لا هو دابا والله الا راه هادشي اللي خرج عليه حتى في البايرن، فهمتي؟ منين بدا تيحرق على دوك، تيحقر على دوك الالمان. دابا فاش كتشوف شي واحد من المدرسة تيكون ظريف وما تيبغيش تيحترم ال club، يعني الحفرة الحفرة تيتحفر، وبما انك كتبدا تحفر هذاك وكتبدا تلعب شي وحدين ما خصهمش يلعبوا، كيبدا شي نوضوا داروا علينا الانقلاب، وكان مولير هو على راس الانقلاب على انشيلوتي وجراو عليه. هاد ال saison هادي malheureusement ما كاينش شي صبليوني اللي بيهضر زعما على حق الاخرين، فهمتي؟ بحال راموس ولا شي حاجه. تا كارفاخال مازال بعد راموس واحد الوقيته كان شي شوية كي pousser في شي لعابه ولا شي حاجه. دابا صاحبي تيحكر على les joueurs، اسينسيو كيحكر على سيبايوس، حيت هما ساهلين، الا خلاهم في ال banc de touche ما غادي يقولوا والو. واحد الا حطو راه مرتو كتكشكش، الاخر حتى هو الا حطو راه باه تيكشكش، كلشي اختو، با، الراجل، راجل مو، فهمتي؟ كلشي ما جاتش كاع، فهمتي؟ donc شوف انت غادي تشوف دابا حتى الان راه هو حاكم ال vestiaire، عنده carte blanche، رابح les titres، on verra فين بيمشي. فاش كيدخل. ولكن دابا عندك كتشوف مشكل كبير، ما يمكنلكش تشكى صاحبي من الاصابات وبحال هكا عندك un match بحال ديال باتشوكا ما كديرش فيه la rotation. اه، impossible صاحبي، ما دخلتش. انت تلعب دابا. ما فهمتش. تدخل contre اشبيليا. ما يمكنش، ما يمكنش، فشكال ما فهمتش انا. ابراهيم دياز. ايه، وسيبايوس وهذاك اسونسيو حيد نيك. بابي يلاه راجع blessé، علاش بتدخل بابي يلاه راجع blessé من الاول؟ ما كاين، ça n'a pas de sens. كاين شي حوايج تا هما كيديرهم راه لا علاقه، ما كنكذبش عليك، انشيلوتي مداوره nulle. كيعرفش، كيعرفش، ما كيعرفش هادشي، راه غير الالقاب ومن غير داكشي اللي كيتي ومن غير داك الروينه كامله. راه كاين واحد l'effectif دابا في الريال راه كتشوفهم، غير هادشي اللي كيتدار دابا راه غير technique، parce que حيت هما techniquement واعرين بزاف، عندهم اللعاب يقدروا يديروا شي حوايج بلا schéma tactique، بلا واحد la ligne ديال l'hors-jeu ما كتقاد صاحبي، بلا schéma tactique، بلا اي حاجه، يقدروا يديروا شي حوايج خياليين. غتحط لهم شي entraîneur اللي يقول لهم فين يوقفوا ويدير ال rotation ويدخل les jeunes مع هذا، والله الاخضر ديالي اخضر، ما يمكن ما يوقفهم حتى حد. هاد الدراري بكل صراحة ما يوقفهم حتى شي حد. هاد l'effectif اللي عند مدريد دابا بلا ما تجيب لا arrière droit لا والو، ما تجيب غير الدراري من طلع غير الدراري من كمل غير ب les jeunes. الا قهروك الاصابات كمل غير ب les jeunes حتى يرجعوا الاخرين. وهما دابا بالاصابات وبانشيلوتي جبان مكلخ، وهما الثانيين في البطولة وناقص ماتش عادي، تشامبيونز ليغ يقدروا غيدوزو ولاعبين السوبر وكاس الملك. لا لا، كيصعب على راسو بزاف. كيصعب على راسو بزاف. دابا هو جاي هاد جونفي هذا، راه جونفي شحال فيه هاد الماتشات، ماتش كل نهار، ماشي حتى كل 3 ايام، كل نهار ماتش، راه داكشي بزاف. mais bon، انشيلوتي لن يتغير الا حتى تيشوف راسو ديك الخسارة اللي صافي كيبداو تيقولوا لي راه بديتي تمشي، كيبداو تيحطوا ليه التصاور في الماركه، سولاري، راولا، كيتخلع، عاد كيبدا كيقول لهذوك les jeunes يلاه نوضوا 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 تلعبوا الا بديتوا تلعبوا. البارسا حتى هي صافي خص تعادلات الريال، تتسناو بارسا. السلام عليكم. ليغانيس ماتش عادي، ماتش ساهل، برشلونة بيدخل 3-0، 4-0 بيتخرج. ايوا جاو ضيع بعدا هذاك منير الحدادي واحد l'occasion في الاول، وجا ال corner، تماركا ال corner، اجب عليك اخ سيميدو، ماذا يقع لبرشلونه؟ اخر ثمانية الماتشات ياك، اخر خمسة الماتشات 5 points. ماتش ما خصوش يتخسر اصاحبي. اخر 6 الماتشات 5 points اخي السيمو. ماتش هذا foot professionnel، ما نكذبش عليك، ماتش ما خصوش يتخسر، ماتش كيهز العاتق ديالو هذا في ليفاندوفسكي. بزاف، ما يمكنش. ليفاندوفسكي. ما يمكنش. هذا الماتش هذا 3 points، 3 points ضاعوا من عند ليفاندوفسكي، لانه شوف ماشي مشكل، يقدر البيت تماركا بالراسيه، ça peut arriver، زعما ليغانيس ماركي عليك. عادي. باش ما تماركيش في terrain ك وباش يجيوك هذوك les occasions face face، les passes، هذا c'est trop صاحبي. ليفاندوفسكي مستوى ضعيف، surtout دابا البارسا كتحاول ت concentrer اللعب ديالها عليه، هو اللي ديما تيكون ولا هو ورافينيا، c'est compliqué بزاف. هادشي جينا الماتش، هاد 3 points ضاعوا بليفاندوفسكي برجوله. بزاف كاع. قلنا راه الدفاع، الخط العالي راه سيف ذو حدين، effectivement كانوا الخطوره، mais هذا الماتش ما خسركش هذاك الشيء، خسرك اخويا مهاجم اللي ما كانش في نهارو. ولكن ماشي في نهارو منذ مده. oui، ماشي في نهارو منذ مده، ولكن عرفتي كنرد البال في le jeu مثلا في ديك الدقيقة 70 اللي normalement كطلع ال rythme وكتولي نازل وكره مورا كره وغادي بغيتي تقرب تماركي، شنو كانت كدير البارسا؟ ما كانت كدير والو. رافينيا كيشدها، كي centrer، كيردوها بالراس، هذوك غير واقفين كيردوها، هذيك ماشي كيردوها بعيده، كيردوها لك غير حداك تما، وعاودوا زعما ما خايفينش، كيردوها بالراس، كيشدوها بالرجل، كاين واحد جوج دراري تما اللهم بارك في ال milieu، كي بيناتهم طاق طاق، كيشدوها، كيتقلوها شويه، كتمشي ليهم كذا. رديت البال هو انه ولاو كيلعب، ولا كيجيني بيدري كيلعب بحال double pivot مع داك مع كاسادو، الشيء الذي يجعله بعيدا على منطقة الجزاء. ما بقيتش كنشوف واحد كاع حدا ال carré 18، والو. بيدري ديما كنشوفو تيشدها اللور وكيعطيها لهم وما تيتكلفوا، حشمان ولا ما عرفت مالو، وما كاين حتى شي خطوره، والو. هذاك ال un versus un اللي كان تيدير يامال تقاس في ال cheville، ما قدر باقي، ولا غير كيجر في رجليه، و sinon ما كان حتى شي حاجه، والو. غير السونطراجات خاويين، والو، ما كاينش شي combinaison، ما كاينش اللي تير من بعد. عباد الله، ما يمكنش اخاي السيميدو، ما يمكنش اخاي السيميدو تكون البارسا ما عندهمش شي واحد كيتيري من البعد، يشدها شي six، شي milieu terrain. شاد les profils اصاحبي، اش هاد ال formation ديال البارسا؟ ما يمكنش تكون ما تتيريش. علاه par exemple الماتش ديال رايو فايكان كانت والو، الريال تيرا كانوا ناعسين 20 دقيقة مع 30 دقيقة الاولى، والو والموت، ما جات حتى كره، والو، غير كيدورو تما. انشيلوتي كيدور، تيمشي يشوف في التلفازه بحال زعما راه ما عرفت شنو. جات كره تيرا فالفيردي، حل الماتش، رجعو في الماتش. راه كاين شي ماتشات تيخصك هادشي اخا سيمي. شوف، يقدر فلسفة اللعب ما كيامنش بها صافي، زعما ياك ما عندهمش الرجلين، ما كاينش الرجلين. كيشوف، ايوا تا هذا ال profil ما عندهمش ال profil اللي بيتيريو، والله الريال راه عندهم. المهم كاين الدراري تيتيريو، mais شنو نقول لك، واحد القضيه، يعني والله ما كرهت فليك يجرب رافينيا راس حربه صافي. وشكون اللي بيلعب في اليسار؟ يشوف شي واحد في اليسار، شوف لنا شي واحد في اليسار. لوكمان. شي واحد في لاماسيا، لوكمان، شوف شي واحد. عرفتي علاش؟ دابا صاحبي فاش كتجي كتشوف ال map ديال البارسا، beaucoup le jeu، الكوار اللي كيقيسهم ولا رافينيا وداك الشيء كيكونوا في ال half space في ال gauche. ايه، ولا في ال dix. يعني ولا في ال dix، donc هذاك اليسار عندك فيه déséquilibre كبير، كلشي كيجي من عند يامال. خصك شي واحد اللي في اليسار اللي تا هو يشد الكره ويبدا تي centrer. وخونا راه بان لي محرك كيماركي، لعبو neuf، لعبو neuf، faux neuf، يبدا تيرجع من اللور يدخل هو اولمو، يبداو تيتناوبوا على داك ال poste، يبدا كل واحد فيهم مرة مرة يدخل يماركي ولا فيرمي. mais شوف شي واحد في ال gauche، فيران، الله اعلم، شي واحد شي profil جراي اللي بدا تي centrer، اللي اسك les efforts منها ت équilibrer ال défense ديالك في هذيك البلاصه، مرة تخلي هذاك خونا اللي en forme عندك يبدا تيماركي. sinon باش تبدا تعولي على ليفاندوفسكي، je pense que ça sera compliqué اصاحبي. خويا الماتش زعما ماشي الماتش هذا، زعما هذا ماشي شي ماتش خرجناه من راه ماتشات هما غادي هو ناقص. ما عنديش الاحصائيات ديال شحال من بيت ماركا في هاد العشرة الماتشات الاخرانيين في لا ليغا، mais راه c'est nul الصراحه. ليفاندوفسكي ماركا contre، ماركا في بيتيس، ماتش مايوركا ما عرفتش ماركا ولا ايه. ماتش مايوركا ما لعبش كاع، كان تيفتح. المهم دوك الماتشات الصعاب، لاس بالماس ما ماركاش. فراسك الصاد جابا، شوف عرفتي الا جيتي تشوف الترتيب تاع لا ليغا وهذا مشكل كبير اصاحبي، البارسا ربحات 15 نقطة فقط في تيرانا، tandis فاش كتجي كتشوف الريال والاتليتيكو راه 21 23. زعما الا جينا نديرو ال classement على الماتشات في دارك راه الاتليتيكو هي الاولى. وريال مدريد هي الثانية والثالثة هي اتليتيكو، tandis que في l'extérieur البارسا هي رقم واحد. donc كاين شي مشكل اصاحبي. لا، في domicile خصهم يلعبوا في الكامب. شي مشكل à domicile، كاين شي مشكل اصاحبي، ما فهمتش واش داك العرض الكامب نو حيت ما كاينش، على ما قدتيش développer اللعبه، ما عرفتش اصاحبي. كاين شي مشكل في برشلونه، ما كيلعبوش des matchs، ماشي ما ملاعبيش مرتاحين. كتحس بهم بعدا في لا في ذاك الكامب نو. عندك دابا داخل عندك اتليتيكو ماتش الجاي، ماتش مهم جدا، هذاك هو الماتش اللي بيقرر واش اتليتيكو غادي تدفع اوراق اعتمادها ولا لا في لا ليغا. voilà، parce que من الان فصاعدا اتلتيكو صعيب تخسر les points. هذا الا غلبت contre البارسا صعيب. الا غلبت. ما تعول عليها ما تخسر ال points حتى تلعب بالريال في حتى الا ربحات، حتى كاع الا دارت match nul contre البارسا ولا كاع الا نقدروا نقولوا البارسا ولا خسرات. شي الا داروا match nul ولا ربحوا، c'est un résultat positif. اي، بالنسبة لهم. حتى البرنابيو. ايه، ما غادي يقدروا يخسروا شي الا خسروا شي ماتش، شي خرجه الخطافي ولا شي تعادل، حيت اتلتيكو فاش كتشد الطريق ديالها في لا ليغا 2014 2021 ما تباقيش. compliqué compliqué باش يلقاو الوصفه. باش ما باقيش كيخسروا، تيبقاو غاديين 1-0 1-0 1-0. ويدخلوا واحد le mix. دابا ما بقاوش 1-0، كيماركي غير هو دابا ولا عندهم un mix défense attaque اللي زوين اصاحبي. ولا تيبريسي الساطا، تفرجت في هذاك الماتش، راه سيميوني ولا كيبريسي ولا كيخرج man to man، كيبريسي ليك الفريق كامل، كيبريسي، كيخرج، ما بقاش داكشي ديال ضرب ورجع والو، كيبريسي. وهذاك مارتيني، هذاك سميتو الفاريز كيجري، وغريزمان وديبول ولينو كاملهم كيبريسيو. donc غيكون ماتش صعيب للبارسا. مدريد حتى هي الحد مع 4:15 je pense لاعبين سيفيا، ماتش زوين في البرنابيو donc. فوقاش هذا التوقيت؟ على حساب الحد début d'après fin d'après، خصو يكون مع 9 الصراحه، mais التوقيت الشتوي، هذاك هو التوقيت الشتوي اخو سيميدو. على حساب كي داز الماتش تاع البارسا واتليتيكو غادي يتلعب هذاك الماتش. السيتي خسرات بعجاله خو سيميدو، خسرات، هذه خسارة مشمتها خو. بيبي غرق بق بق. خسارة مشمتها خو سيميدو، هذيك 2-1 حتى الاخر ما يمكنش، خسارة حتى هي لا علاقه. وهذاك الدري راه جاي، هذاك الدري ديال المانيو راه زوين، سميتو اماد، ياك؟ oui، الكوت ديفوار. contrôle تاع كوت ديفوار، مسلم، تقبل الله. خي سيميدو، باقي شي ما تضيف ولا نهزو كير؟ non frère، اللهم يسر. تحية للناس، تحية للدراري متابعينا. تحياتي لكم. الحلقة عجبتكم، like، subscribe، فعل الجرس. فعل الجرس باش يوصلك الجديد السيميدو. تحياتي للدراري. تحية خوت. تصبحون على خير.